ايه اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله، يصبحكم بالربح. كي راح نروح حدث ماشي. الفيات، شفت هذيك الفيات اشتروها خرجوها ب 300 شحال و14 وقيلا ولا 15، عطاو 367. والله ما يسوقهاش 300 زيادة. ايه وبرا زادوا 60 مليون. الله يبارك. ايه الله يبارك، ربي يحفظك. كاين حاجة نقولها لكم عزيزي المشاهد، حنا رانا نبيعوا في ال ferraille، ماناش نبيعوا في جديد. ماذا بك كي تعود جاي جيب الطولي معاك، جيب ال mécanicien، جيب اللي يعرف. كلمة نشري على وجه الاخضر ولا نشري على وجهك يا ودي، هذه الحكاية هذه حديده، راها حديده، هذه ماهيش ليا انا، والضامن ربي في كلش. قادر طير لك هاديريت، قادر طير لك روده، رانا مش ضامنين. تدي كروسه نعطيها لك تمشي عزيزي المشاهد، تديها لداركم ما تعجبكش تعاود تقول لي رجعها لك، يا ودي هذه قاع عفونا من الحكاية هذه. عجباتك عزيزي المشاهد تبارينا وتفرقنا على الارباح، ما عجباتكش خويا يا ودي قا ما تشوف ما تعرفش جيب لي يعرف، ربي يحفظكم ان شاء الله. ورانا ما عندناش ال garantie في الحديد، ما عندناش ال garantie في الحديد، عندنا garantie في الخواط، في الوثائق. الوثائق كي تلقى مشكل في الوثائق ارواح، بصح اخوي باه تقول لي يا ودي راني ديتها وراه قالوا لي راه تتفور، قالوا لي راه تنقص، هذيك يا ودي قاع عفونا من الحكاية هذه. جيب اللي يعرف وارواح. ما تعرفش عزيزي المشاهد ما تسوق، ما تروح للسوق، ما تدخل للسوق، ما تشري. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. المهم صح كاينه هذه، وما تقوليش راك قلت لي جبد لي ذاك الاخر، افتح لي capot، افتح لي capot. كاين هذه نظيفة نظيفة زينة مليحة هايلة، كوكا كولا فيها moteur N9 DTi، l'assisté، البراد، ال centralisé، قايق كل فيها، العظمة تاعها زينة، numéro châssis بال garantie، ال moteur زين. راح العين صالح وجاء، راح العين صالح قبرت عين صالح، راح العين صالح وجاء. البيع تاعها ب 75 مليون، 75 مليون عزيزي المشاهد، هاي 75 مليون برك. هاي وفيها المساعدة نساعدوكم فيها، لا حب ربي له. هاي هما ناش نبيعوا في جديد، رانا نبيعوا في ال ferraille. هي رانا نبيعوا في ال ferraille خويا، واللي يحوس يشري جديد اخويا ها la maison راه فتح تاع الفيات وتكل على الله. هاي هذه 75 مليون، ربي يحفظكم ان شاء الله. وراهي مازوت N9 DTi، N9 DTi، moteur باطا suspension كاع الله يبارك. صلاة النبي. اروح هكذا نصوروا هذه، الله يفتح عليك. روحوا ايه السي الاخضر هذه عطاو له 88 مليون مولها، قال فيها موتور ايه 88 مليون، قال لكم البيع تاعها راه في التسعينات، وهذه راه فيها محرك un deux تاع Compiz. ها قال لكم موتور وباطا suspension زينين، السبيغه فيها سبيغ. ها عمار يصور، ها عمار كامل، ربي يحفظكم ان شاء الله خيرت. وحنا رانا نبيعوا في كراس تاع زواوله، رانا نبيعوا في الكراس تاع الزواوله برك عزيزي المشاهد، خرده تاع زوالي. ها اسمع، وماذا بيا يقولوا تستسلم. ياه تبقاش قاوري. ياه ايه راه ارجع مسلم. oui مين راه يعيط؟ مين ذا؟ من فرنسا. قولوا عفونا من لما تجيبونا في الريحة والصبابيط والحلوه هذه، لا تجيبونا كاش في راي كاش كرارس معنا نلبسوهم. عفونا من النقايل اللي تجيبوا في بسكليتات وتجيبوا في الرحايات تاع القهوة تقول d'origine تاع فرنسا. عفونا ب 4 مليون. صح زيد خلاص ما عندك ما تشوف. قال لكم موتور محطوط جديد garantie بال garantie، moteur باطا suspension صلاة النبي، الحوايج الاخرى كاع صلاة النبي. هاي وراها يابا، هروح وليها هروح هروح عادل عادل حبيبي. قال لك اسمع يا عادل هذه رانا مصورينها قبل، واش معطيك فيها حبيبي؟ 40. قال لكم عطاونا 40 مليون، كريسه قال لكم فيها voilà، ولا المشاهدين راهم اللي عيطونا قال لك يا عادل حبيبي حبيبي على بالي عندك la charge الله يفتح عليك. قال لك يا ودي هز، راه قال لك واحد راك عدت copier عليا. وانا ما كوبيتش، تقول له هو تعيط والاخر يعيط، تقول له ايه زعما قال لكم بعث لهم في commentaire. ايه قال لكم يا ودي راني منرفد الناس وسمحوا لي، قال لكم راه قال لكم يا ودي راني عندي كروسه واحدة اخرى ثانية راني مطلعها اللي راهم يعيطوا على هذه والاخرى. قال لكم يا ودي حسنوا عوني، الله يحسن عونكم ان شاء الله، الله يحفظكم ان شاء الله، الله ينوركم ان شاء الله. هذه قال لكم فيها voilà ال moteur وباطا قال لكم زين. هاي صح، ها هو يهضر في التليفون. كاينه هذه عطاونا 55 بيع 60 مليون برك، الصبيغه ما فيهاش فيها ار برك. هاي اروح ابوي صح. كاينه 405، شحال هذه 405؟ ما نعرف صح. كاينه هذه 55 مليون essence gaz فيها باب مسبوق، موتور باطا suspension صلاة النبي. شنو صلاة النبي؟ تمشي. انا بالنسبة لي انا فيها باب مسبوق، انا بالنسبة لي كان راه كل واحد ذاك يهضر على نفسه. انا كي نشوف الكروسه نقول يا خويا زين، بالنسبة لي انا زين. بالنسبة ليك عزيزي المشاهد انت كتجي عندي وما تعجبكش هذيك حاجة اخرى. انا بالنسبة لي زين. واش numéro؟ هاي 0 07 72 78 33 36. عيطوا له عليها ربي يحفظكم، عيطوا له كاع ال matériel. ابا يروح 55 فيها المساعدة، فيها باب مسبوق، essence gaz. اروح زيدوا الاخرى من هنا. هاي كونغو ثاني مازالت هنا حيه، مازالت عندنا 65 مليون. اروحوا لينا هاك ما تكوناش على الحديد، الله يحفظكم ان شاء الله. كاين هذه موتور باطا suspension صلاة النبي. الموتور الصباح كي تنوضوا يلوح شوية كمية تاع الدخان هذيك، كي شغل منيرفي، كي شغل يتكيف كارو مع قهوة. انت وين عليه؟ كي شغل مقلق، كي شغل شهي يتكيف كارو، افتح مع قهيوه. ها هذه وين طالبين ثاني 60 مليون فيها موتور ما شاء الله، عطاو 55 55. ايه موتور باطا suspension صلاة النبي. صح. ها اي خيرات، اللهم صل على هذا. اروح للسفر. صح كاين هذه السفرة، اروح عزيزي المشاهد. هذه 45 45 مليون برك عزيزي المشاهد. هاي 45 مليون. هاي صح. كاين الافيو هذه تاع البارح صورناها، قالوا لك رفد علينا التليفون. راني نرفع. قال لكم يا ودي راني نرفع في التليفون اللي طقت عليه، قال لكم راني نهز في التليفون اللي طقت عليه. هاي essence gaz. essence gaz هذه تاع مورها، رانا طلعناها في الفيديو تاع البارح، راه في اليوتيوب. اللي حاب يتفرج يدخل لليوتيوب، يدير j'aime، يدير متابعه، يدير partage. série تاع روات تاع ليركات يا بنيه، يا ما تقولش بقى شريت لها série. لا لا والله عرفتها. الله يبارك الله يبارك. والله قا série تاع باطا تاع رواد دبل. قلت لكم هذه تاع زوالي. هات لي رقم الهاتف تاعك حبايبي خويا. 72 07 72 72 زيد 72 72 28 28 0 0 8. قولهم 20 بركة. قال لكم 20 مليون روحوا رفدوه. هزا قال لكم ايه، قال لك هزا ولي ارواح اركب 20 مليون وعيطوا. قال لكم عيطوا تيان nouveau. وقال لكم عيطوا لي عليها. هاي راهي عندي هنا. قال لكم الرود جدد، السبيقه فيها السبيقه، السبيقه راكم عارفين الكات حابين الرشاوه. قال لكم ما فيهاش. هاي الرشاوه قال لكم ما فيهاش. قال لكم الموتور شوف صح، حنا كي نعودوا نهضروا في الاخر حنا نشتو نهضروا قليل برك. هذه تعيطوا لمولاها يزيد يفهمكم بالتدقيق. هي مش راح يقول لك واش كاين 100%، وانما يعطيك لمحه عليها وتشوف تساعدك ولا ما تساعدك. صح. اروح حبيبي حبيبي الله يرضى عليك. وهز التليفون برك حبيبي. كاين هذه عطاو 37 والبيع ب 40. ومرحبا بكم، رانا في عين المساعدة. فيها المساعدة هي باين essence gaz، فيها ال garniture خاصينها زوج garniture ات، فيها شوية رجلي تاع الداخل، الرشاوه ما فيهاش. تقدمت. وين استقبلت. تقدمت؟ ايه تاع تيرت. ايه تاع تيرت تاع البلدية، عمال البلدية. عمال البلدية وجماعه تيرت كاع بصفة عامة، بالبلديه تاعها بالاخر تاعها بكلش كاع. ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام.